ماكينتنا لهذا اليوم هي ماكينة التطريز بالكمبيوتر المنزلية ماركة تايلور سينسم، ذات الرأس التطريز العادي الوحيد 12 لون، مضاف إليها جهاز الليزر في الجهة اليسرى للرأس. نظام التشغيل في هذه الماكينة داهاو A15 بلس بشاشة لمس بحجم 10 إنش. مقاس الفريم 60 في 120 سنتيمتر. تصل سرعة الماكينة حتى 1200 دورة في الدقيقة كحد أقصى. نظام تغيير الألوان رقمي حديث. تعمل الماكينة بسرعة عالية ودقة متناهية في التنفيذ. يوفر نظام داهاو A15 بلس حلول متنوعة في تحديد مواقع وأبعاد موتور الإكس والواي. بعد أن نقوم بشك الخيوط اللي حنستخدمها وشد القماش، نبدأ بعدها برفع الديزاين إلى نظام التحكم من خلال توصيل الفلاشة بمنفذ USB. بعدها نحدد الديزاين اللي قمنا بتصميمه. نقوم الآن بإعداد أحجام وأبعاد واتجاهات تنفيذ التصميم على الماكينة. نبدأ الآن بتلوين الديزاين، بحيث نبدأ بتحديد ألوان التطريز العادي الذي هو باللون الأبيض والفضي، ثم بعدها يبدأ عملية القص بالليزر. نحدد قوة القص 15. يمكنك زيادة وإنقاص القيمة حسب سماكة القماش المراد قصه. نثبت نقطة البداية ونقوم بتشغيل الماكينة. تبدأ الآن الماكينة بالرسم بالتطريز العادي لرسم التفاصيل الخارجية للتصميم ورسم الورود الرئيسية. قبل وصول الماكينة إلى مرحلة رسم التفاصيل الداخلية للوردة، يتم وضع قطعة قماش إضافية فوق الرسم السابق. وتبدأ مرحلة القص بالليزر. بعد انتهاء الماكينة من قص الليزر، نقوم بإزالة طبقة القماش العلوية. انتهينا من مرحلة تنفيذ الرسمة على ماكينة تايلور سينسم. خلونا نشوف ايش المنتجات اللي ممكن نسويها بواسطة تقنية التطريز العادي بالكمبيوتر.